surprise بريز اللي يتحشوه بعيني. عبالي اعرف شو في على التلفزيون. على التلفزيون في غبرة. هيك بتقضوها؟ Christmas melody. انت الحلوة. ميرسي يا عمو. مو عيب عليكي تقعدي تغازلي قد جدك بيطلع. هيدا قد ايه كان حقه لما اشتريتيه؟ وين بتحطوا الثلجات عادة؟ بالفرن. مين الدانزيل بتكون يعني؟ من كتر مو حقنا سيليكون صارت تسقف بشفايفها. رح خليكي مع هرموناتي. Jingle all the way. دقت عينك هلا على شفة قهوة عم بتسممها. نحن بعمر الجوليز. زفة الأربعاء 8:45 المساء على MTV. وهيدي كلمة حياتي ما بقى تقلي اياها، okay؟ حياتي معك جحيم. وانت لمين عم تقولي حبي؟ منبدل؟